للطفلة في صورتها، وبيتم النشر عنه في جميع أنحاء الجمهورية. الحاجة نعم. التانية، ب ب ب أنا شايف تعاون كويس أوي من أهالي فايد، كله بيبحث، كله بينزّل على التواصل الاجتماعي، وأنا شايف الحاجات دي وكله متعاون وكله بيبحث، وإن شاء الله ربنا يعني يوقّف ولاد حلال ويقدروا يوصلوا. ممكن برضه نحرّك الموضوع شوية، نوصل مكتب السيد مدير الأمن وهو متعاون جدًا، ونقول له وحدة الغياب اللي عند حضرتك في إدارة البحث تبحث لنا تاني، بدل ما الأهالي يلفوا على المستشفيات، يلفوا على الحوادث، يلفوا على المجرمين. هم بيقوموا بالدور ده وبيديهم، بيتابعوا معاهم وبيبلغوهم بإيه اللي تم في خلال الفترة اللي فاتت اللي بحثوا فيها. طب سيادة اللواء سيد حماد، يعني إحنا يعني حضرتك يعني إيه ممكن الخيوط اللي ممكن يوصلوا، يعني ممكن يعني هي الطفلة كانت بتلعب مع شوية أطفال برّه، واخد بال حضرتك؟ في طفل بيقول ده في واحد خدها في شوال ومشي، يعني وفي قعدوا يقولوا لأ ده هي غرقت في الترعة، تمام؟ يعني ما حدش أكد إن غرقانها في الترعة، ولكن إحنا شايفين قوات الإنقاذ النهري طول النهار عاملين تمشيط للمنطقة لترعة السويس، ولحد الآن ما توصّلوش ليها، ولكن يعني التأكيد بتاع الطفل يقول لك إن في واحد خدها في شوال من بتوع الخُردة أو حاجة زي كده. هو يا فندم ممكن يعني يكون كلامه صادق، هو طبعًا العالم اللي بتشتغل في المواضيع ديّة وبتُقع، ربنا برضه بيظهرها وبتُقع. نعم. فأنا شايف من فترة كده في أحد قرى إسماعيلية برضه تم ضبط أحد الأشخاص وبيحاول خطف طفلة في تروسيكل، والأهالي قبضوا عليه وسلموه للشرطة. والشرطة طبعا لو وقع في ايدها واحد زي ده ممكن بتشتغل معاه، اذا كان هو فعلا متهم بالفعل بيشتغلوا معاه ونقدر نوصل منه لحاجه. فاحنا بنقول تمام. لو وصلنا لاداره البحث حضرتك واهليه المختفيه او المخطوفه، راحوا للسيد مدير الامن هيتعاون معاهم كويس قوي، ويروحوا اداره البحث وحده الغياب هيقدروا يبحثوا اكتر من الاهالي اللي بتعمله يعني، والشرطه ما تتاخرش عن حد في حاجه زي كده يعني. نعم. والله يا سيادة اللواء سيد حماد، إحنا يعني شايفين ما شاء الله، يعني حتى السيد مدير الأمن منصور لاشين جه بنفسه المنطقة وقابل الناس هناك وطمنهم، وإحنا برضه بنتعشم خير، يعني برضه الراجل برضه مش ساكت يعني. فحضرتك أنت تتوقع إن الموضوع ده ممكن يكون في نطاق فايد، يعني موضوع الخطف ده لو كان فيه خطف؟ لأ ممكن يا فندم من محافظات مجاورة، يعني أنا باقول آه. لحضرتك حتى لو خطف، أهالي فايد مش هيخطفوا نفسهم أو بعضهم، لأ، لأ، نعم. ده دي من محافظات مجاورة. تمام. يعني لو دوروا في المحافظات الملاصقة لمحافظة الإسماعيلية أو الظهير لمحافظة آه. الإسماعيلية ممكن آه. يوصلوا، صح. فممكن على الأقل اللي هو منصور لاشين يتصل بمدير أمن الشرقية، مدير أمن أي محافظات مجاورة، هي ويقول له سعادتك عندك هي ما بلاغات. طلعتش من النطاق ده، يعني الشرقية، إسماعيلية، كده بالضبط يعني. يا أنا فندم، أستبعد حتى كمان أستبعد تكون السويس، يعني أستبعد، أو لا لا، بورسعيد. هو غالبا ممكن يكون الشرقية علشان آه. في أحداث مشابهة آه. حصلت في مديرية أمن الشرقية. تمام. سيادة اللواء سيد حماد، إحنا بنشكر حضرتك، ولقاء تاني بإذن الله دايما. العفو يا فندم، تحت شكرا. أمرك يا فندم. اتفضل يا باشا. اتفضل يا باشا، مع أيها السلامة. السيدات والسادة، زي ما أنتم سمعتم سيادة اللواء سيد حماد، وإحنا بنتعشم بإذن الله دايما خير من رجال الأمن بإذن الله، وبإذن الله سجا ترجع لينا تاني، وإحنا برضو مش ساكتين، وبنبحث مع أهاليها في كل مكان. والله إحنا مستعدين حتى لو هنروح آخر الدنيا، من الغرب للشمال ومن الشمال للجنوب، احنا ان شاء الله مش ساكتين، وبإذن الله احنا بندور وبنبحث في كل مكان. وان شاء الله هنلتقي برضو مع رجال امن تانيين ومستشارين في القانون ورجال قضاء، وبإذن الله مش هنسكت الا لما سجا ترجع لينا تاني. ايها السيدات والسادة، شكرا لكم من قناة صوت فايدة الإخبارية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.